البيئة نفسها نحن علاقتنا بها علاقة بتاع الشريعة. الطبيعة علاقتنا بالطبيعة علاقة الشريعة، ما زي فهم الغربيين للطبيعة. الغربيين في صراع مع الطبيعة، لكن نحن في توائم مع الطبيعة. شريعتنا بتذكر لنا إنه الطبيعة تعرف الله ونحن بنعرف الله، لكن عند الخواجات والغربيين هم في صراع مع الطبيعة. وإذا حصلت كارثة يقول لك كارثة طبيعية، ويقول لك غضب الطبيعة. ده عندنا كمسلمين غضب رب الطبيعة، ودي سنن كونية ربانية وليس غضب الطبيعة، لأن الطبيعة مخلوقة مسيرة وليست خالقا مسيرا للناس. علاقتنا مع الطبيعة ممكن تصل إلى درجة الحب. الأرض تحب المسلم، الجبل الأصم يحب المسلم، زي ما قال الرسول عليه الصلاة والسلام عن جبل أحد، قال هذا جبل يحبنا ونحبه. الجبال من مظاهر البيئة، قال الجبل يبادلنا شعور الحب، مع أنه الجبل مثال للصلابة والقسوة، يضربوه المثل في القسوة، لكن عنده شعور خفي للحب، يحب المسلم. ولما صعد عليه النبي عليه الصلاة والسلام ومعه أبو بكر الصديق وعثمان بن عفان وعمر بن الخطاب، 4 شخصيات مباركة، الجبل اهتز، يرتجف الجبل، لأنه هذه شحنة من البركة عالية الجبل ما تحملها. فخاطبه النبي عليه الصلاة والسلام كما يخاطب كائنا عاقلا، قال له اثبت أحد فإنما عليك نبي وصديق وشهيدان. يعني هذه البيئة عندنا معها علاقة حب ومودة. كمان بتشاركنا الغضب، إذا في إنسان أساء الأدب مع الله البيئة تغضب عليه كما يغضب عليه الإنسان المسلم، زي ما ربنا قال في القرآن الكريم قالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا. ما هي النتيجة والآثار في البيئة؟ تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. بل علاقتنا بهذه البيئة حتظهر آخر الزمان في حرب مع المسلمين ضد الكفار. من علامات الساعة الكبرى إنه في آخر الزمان ينطق الشجر ويتكلم الحجر. معركة بينه وبين اليهود ستكون الدائرة على اليهود المغتصبين لفلسطين. قال النبي عليه الصلاة والسلام لا تقوم الساعة حتى يقاتل المسلمون اليهود فيقتلهم المسلمون، فيختبئ اليهود خلف الشجر والحجر، فيقول الشجر والحجر يا مسلم يا عبد الله هذا يهودي خلفي فتعال فاقتله، عشان تعرف انك عندك علاقة وثيقة ايها المسلم مع هذه البيئة. وهذه البيئة حتكون واحدة من جنود الله لنصر المسلمين.